السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم تحضيراتي لسهرة بسيطة بمناسبة نهاية السنة. أنا هنا حضرت كيكة بالليمون. جي بريباري اون تارت au citron. نتمنى لا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وفرجة ممتعة. فوالا انا هنايا جي بريباري دو بسكوي. حضرت اثنان من البسكويت راهم موجودين في قناتي. فوالا وقسمتهم قطعتهم على شكل قلب، جي كوبي en forme de cœur. وهنا حضرت كريمة الليمون une crème au citron puis une chantilly. j'ai fait monter une chantilly en poudre. وهنا خفقت كريمة الشانتيي بودرة وخلطت كريمة الليمون مع كريمة الشانتيي. حصلت على موس او سيترون، موس بالليمون. الي تري تري بون. نتمنى تشوفوا لي فيديو السابقه اللي درت فيهم هاد البسكوي وهاد لاموس. حنحطهم لكم في لابار دانفو، حنحطهم لكم في صندوق الوصف. فوالا حطيت طبقه البسكوي puis j'ai imbibé mon biscuit de sirop. هنايا حطيت البسكوي وشمخت البسكوي تاعي بيان سور بالسيرو، وحطيت طبقه من لاموس، كميه مناسبه من لاموس وسيترون. وهنا عندي des amandes défilées que j'ai caramélisées avec un peu de sucre glace dans une poêle. هنا عندي رقائق اللوز اللي كنت كرملتها مع القليل من سكر البودره. هاد لو كروكون او هاد القرمشه اكسلون، elle est très très bonne. فوالا وهنا حطيت طبقه واحده اخرى من البسكويت. هنا درت ربع طبقات، جي في 4 بسكوي en forme de cœur. في المونتاج يعني درت 4 طبقات من البسكويت. اشاك فوا كنت جنبي مون بسكوي دو سيرو، كنت نشمخ البسكوي تاعي مليح، شمخيه مليح باش يجيك طري. فوالا درت 4 طبقات، وفي الطبقه الاخيره حطيت لو سيرو كما تشوفوا، لا كريم لاموس. ومن بعد واش درتو في الكونجيلاتور. لا عندك الوقت ديريه في الثلاجه، انا الصراحه درتو في الكونجيلاتور بوندون اون دوميور، درتو نصف ساعه في المجمد. هنا شوفوا جلي بيان ليسي. ومن بعد خرجته من المجمد ودرت له لا كريم او سيترون. كي خرجته من الكونجيلاتور جي في اون كوش دو كريم او سيترون. درت طبقه من كريمه الليمون كما تشوفوا، جلي بيان ايطالي بلا سباتول بيان سور. وهنايا شمخت قطعه قماش، شمخت هذاك لو ساكل بالماء سخون ونحيت لو ساكل. فوالا هنا جي في اون مورانغ دي بتيت مورانغ. هنا درت ميرانغ صغير. فوالا وهنا رانا كنت تشوفوا درت لا كريم او سيترون توت اوتور. وهنا درت لو كراميل هنايا اللي نشريوه من لو سوبر مارشي ولا ما نبانش كيفاش، ديكوجال. فوالا تذكرتو لو ديكوجال. جي في اون بتيت ديكوراسيون. درت هذاك لا مورانغ اللي درتها صغيره كو جي ديجا بريباري. فوالا جي في اون بتيت مورانغ حطيتها هنا. درت الميرانغ كيما تشوفوا ديكوريت بيه. فوالا ودرت دي كوبو شوكولا. وهنا درت رقائق اللوز. j'ai fait les amandes défilées que j'ai déjà caramélisées. Le croquant تاعي اللي درتو في لا تارت درتو من الفوق. فوالا une petite décoration. ودرت دي كوبو شوكولا. انا زدت هذا الشيكولا فوالا ديكوريت بها، وكتبت بلا كريم بلا موس او سيترون عام سعيد بون اني 2021. فوالا كيما تشوفوا هاي ليك لا تارت تاعي جات هايله، عجبت افراد العائله تاعي بزاف بزاف بزاف. فوالا نتمنى انكم تشوفوا الوصفات السابقه تاعي. وهذا لو شوكولا اللي دارته بنتي. فوالا وعاد نديرو في القناه هاو جا هايل. فوالا وكما تشوفوا هنا هذه هي المائدة البسيطة اللي قدمتها في السهرة. هذاك لا مورينغ ولو شوكولا هذوك لا بريباراسيون دو ما في هي اللي ديكوراتهم.
فوالا شوفوا. نتمنى تكون هاد السنة سنة خير وبركة على الجميع، وربي يرفع علينا هذا البلاء إن شاء الله. نتمنى لكم كامل يا مشتركاتي، نقول لكم عام سعيد، كل عام وأنتم بألف ألف خير، وتدخل عليكم هاد السنة بالصحة والهنا، ويرفع علينا ربي هذا البلاء، ونرجعوا لحياتنا الطبيعية كما كنا بكري. فوالا نتمنى لكم عام سعيد. هذيك لو شوكولا بنتي نعتته لكم، وهنا قسمت لكم يكون باغازاغ. شوفوا قسمت غير 2020 نحيتها. فوالا قسمت لكم باش تشوفوا لاطاغ تاعي، دوك نوريها لكم. فوالا لا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تركتكم في امان الله وحفظه ان شاء الله.